أخبار ماروكو 21، الخبر اليقين في الوقت والحين. مختصر للشيخوخه ملي كتاخذ هاد الشباكيه هادي، ونعطيكم الدقة العلمية. ملي كتاخذ انت شباكيه وحده يقدر توصل حتى 40 غرام ديال السكر، ديال ملي كنقول السكر كنقول الجليكوز. الدم ديالك انت كامل فيه 5 يترو، كل غرام فيه، كل يترو الدم فيه غرام ديال الجلوكوز، يعني الدم ديالك كامل فيه 5 غرام. الشباكيه تقدر تاخذ لك حتى 8 ديال داك 5 غرام، يعني 40. انت ملي كتاخذ 40 وتحيد 5 غرام كتبقى 35 غرام. 35 غرام فين كتمشي؟ كتدخل للدم، الدم كيبقى يلوح حتى واحد ما يقبل عليها. كتمشي كدير لك امراض القلب والشرايين، كتمشي كتقصح لك الطبقة ديال l'intime ديال العروق. عندنا واحد الطبقة، علاش كنقولوا امراض القلب والشرايين؟ كتمشي الشباكيه كتطلع لك الهوموسيستين، مادة فيها الطحين force وفيها شي عسل، راه عايز السمية ديال العسل، ومقليه في الزيت. هذيك القليه في الزيت باش كتحمر وتعطي داك المذاق مقرمل كتسمى la réaction ولا brunissement non enzymatique. انا ما كنسميش بالاسماء ديال الاسماء هكا، لان بين قوسين هي سميتها réaction de Maillard. ما هي الاسم العلمي؟ ال brunissement non enzymatique. نفسه هي العملية اللي كتوقع في الجسم كتسمى la glycation. La glycation، تصور انت المريض ديالك يكون عنده السكر، كتقول له سير دير لي l'hémoglobine glyquée HbA1c، هما الكريات الحمراء المقرملين. راه ملي كتاخذوا الشباكيه كيدخلوا les glycotoxines، كيديوك المرض السكري، كيوصلوك le prédiabète، كيوصلوك انك تولي prédiabétique، كيديروا لك امراض القلب والشرايين، تصلب الاوعية، وكيعطينا واحد الخطر، كيولي الدم خاتر وما كتبقاش السيولة الجيده، وكدير لنا الجلاله، وكتمشي وكتقصح لنا الاوعية، لان كتقصح العملية سميتها la glycation. وكتمشي اكبر حاجة كديرها كتضرب لك ال matelas dermique. شنو هي ال matelas dermique؟ L'épiderme، le derme، l'hypoderme، هي الجلدة ديالنا، وكيعطيوك les rides، كتعطينا التجاعيد. انا قلت كناخذوا طريق مختصر نحو الشيخوخة. هذه الشباكيه شحال كتمتع؟ كتمتع 3 4 ثواني. شباكيه وحده كافيه ان تخليك جسمك فيه تخمرات طول الليل ديال رمضان، ما تنعش. علاش؟ لان كتطلع الكورتيزول. لان علاش؟ لان طالع الانسولين. ملي كيكون طالع الانسولين مستحيل الميلاتونين والفالونتونين والسيسميتوكسير الهرمونات ديال النوم يتفرزوا، لان الانسولين طالع، الانسولين خصها تهبط. هادشي كامل هذا كديروا الشباكيه. الا كنا هضرنا على سلو ناخذوه بطريقة مزيانه ونصوبوه بطريقة مزيانه وناخذوه في 11 شهر، الشباكيه ما خصناش ناخذوها في 12 شهر. اللهم اني بلغت، اللهم فاشهد. اني عارف انا مزيان ان هذا الشيء هذا متجدر عند بعض الناس، mais استسمح، كان لا بد من اجل هذا التوضيح هذايا، لان الا بقينا تابعين الشهوات الاكل ديالنا، رمضان راه ماشي شهر الشهوات، رمضان راه شهر ديال العمل، الشهر ديال تنظيف الجسم. mais باش نجيو نعطيو هاد الشباكيه ونعطيو هاد الشباكيه تضيع لك الصحة ديالك، تضيع لك صلاة التراويح، تضيع لك صلاة الفجر، تضيع لك وبعض الامور. شي هاد الغذاء وهاد راه جات من اجل التخمة، والتخمه تلهي المسلم عن العبادات، والفهم يفهم. فاتمنى ان شاء الله اكون وصلت الرسالة. mais انا من الناس اللي احب سلو خلال 11 شهر، mais في رمضان ما كناخذوش الشباكيه. ما تدخلوهاش عافاك لوليداتكم، وما تعطيوهاش لوليداتكم. بعض الناس يقول لك لا صحية، نقادها بطريقة صحية، ولا استسمح باش نكونوا صراحة. عندنا اشياء جميلة في ثقافتنا نزوميو عليها ونركزوا عليها ونبعدوا على هذا الشيء هذا، لان هذا الشيء هذا لا يجدي نافعا. وانا قلت نبدا تصور باش نعطي مثال اكثر للناس. تصور انت ملي كتاخذ شباكيه وحده كتاخذ الحاجيات ديالك ديال الجلوكوز مده اسبوع، مده اسبوع، فانت ما كملناش 24 ساعة. ونقولوا حنا زدنا الوزن في رمضان، ولاو عندنا مشاكل في رمضان، امراض القلب والشرايين في رمضان، المستعجلات كتولي عامله، المستعجلات خصها على الاقل تنقص عليها الضغط في رمضان. حنا لا، وانا اشتغل في مستشفى واهل مكة ادرى بشعابها، المستعجلات كيوليو عامرين باش امراض القلب والشرايين وامراض المعدة والجهاز الهضمي بالخصوص. ما احنا ما يمكنش في رمضان نلقاو. هاد الامراض هذه تولي مترددة وتولي بالنسبة اللي هي. اللهم إذا كانت هذه زيارتك الأولى لقناة أخبار ماروكو 21، المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك الجديد.